اوف يا ربي، شنو هالضوجة؟ لا الفيس براسه خير ولا التلفزيون. اي مبروك، بس مسلسلات تركية 24 ساعة. خل اروح اغني احسن شيء. نحن شو عم نعمل هون؟ شو اللعبة اللي عم تلعبها علينا؟ ضوجة هالكلمة منها ظل نعاني، حد ما نبقى ضايجين. فهموني يا اخواني، حياتنا كلها ضوجة وما يساعدني يا ربي. نسيني كلمة ضايج وشيلها من دربي. الشعب العراقي كله يعاني من هذه الضوجة، شاب مريح حجي حتى الطفل بالقماط، الكل يصيح انا ضايج من هالدنيا العوجة. راح ادلع هالكلمة والبسها رباط وقاط. كلنا ضايجين وعلى الفيسبوك قاعدين 24 ساعة وعلى اللايكات احنا صافين، ماكو شغل وعمل مقضينها اكل ونوم، والفيس ما ننساه لان من عنداني مهموم. لايكات 24 ساعة باقيين يجدون، لو توصل الالاف واكو قناعة ما يملون. كل ساعة اضغط like وقول سبحان ربك، واذا لم تضغط like ان شاء الله يحترق حاسوبك. كافي بطلوا هاي افلامكم الهندية، روحوا شوفوا احسن شيء مسلسلات تركية. مثل اهلي خبلوني من الصبح لحد الليل، على مر الزمان يتمشون فاطمة وإزيل. مقابلين تلفزيون حد ما تعمل عيون، قضين حياتهم بس على المسلسلات معون. وين اروح ما في وجه الضوجة قدامي، طلعت برا غير جو من بارد جيمة كلامي. خذت فرة وحاولت انسى كل شيء فات، من طلع الضجت اكثر لقيت بس شياب يمعودين فهموني شنو القرضة اللي حاتاتهم. لجيت لالمانيا بوجهي سدت الباب، مزروبة صارت حياتي ولا ذرة happy بيها. قضي الليل not sleep what صار تاليها، what صار قلب صغير كره الحياة من ورا الضوجة. خل اروح اشوفه يمكن مات. ضايج والله ضايج اني الكل هسه مثلي اني، ماكو بشر راضي بحاله، ماكو واحد طايق الثاني. رجعت من البيت والباب تلقاني اخويا، من هاللحظة اشتغل وبدا بالازعاج. لزقه علج ما شايف واحد مثله، اهو هم رجعنا القفص الدجاج. ما اطيق البيت ولا اطيق اني القعدة، بس احسن شيء اسويه اروح اسوق المخدة واطلع السريع وانتظر وردي احلامي. ادور ماكو اي لون، طلعت كلمة ضايج قدامي. ايش قد اضوج من اشوف نفسي ضايج. فزيت من الحلم ومن الضوج انا مرعوب، بس تركض وراي من الفيس الياها group. قررت اختل منها واضم نفسي بالتعليق، وكان يسوي لي like وانا بنص الطريق. هاي الضوجه منين اجتني يا عالم، والله خبلتني ما كنت انا اعرفها منين هسه عرفتني. الله يرحم ايام سوريا من كنا مقضيها دياحه، نطلع عندي يحكون اليوم والضوجه ماكو بصراحة. قد اضوج من اشوف نفسي ضايج، هالجملة صارت تمشي يا عالم وياي. يا ضوجه رحمه لهلك عوفيني وروح بحالك، ايش عندك جايتني وشلبتي انت بدنياي. راح انزل على الفيس هالكلمة وارد اشوفها، واللي يحبها خليه يضيفها عندك يا صديق. راح تبقى ما حد يضيفها مو لان تكرهوها، بس كل واحد عنده ضوجه مخليها وقت تضيع. فديتك يا ضوجه تدري ايش قد احبك، صرت اتمنى اموت واعوفك هنا لوحدك. من قد ما حكيت بيك بديت احبك يا ضوجه، ما عندي غير صديق صادقت هالكلمة العوجه. اي يا حبايبي تستمر الضوجه لو ابغى اغني للصبح ما تخلص، على قولة ولد عمي ضوجه ومشمش.